السلام عليكم. هذه هي الشجرة ديال Black Diamond، تبارك الله، الحجم المتناول، الحمد لله. شوف تبارك الله هو كيفاش كيولد، راه كيولد بحال العنقود. شوف تبارك الله، شوف العود صغيور، شوف شحال هاز، تبارك الله، اللهم بارك. هذا هو Black Diamond، Black Diamond الملقح 14، الملقح هو 14. سولني واحد الاخ على Black Diamond، قال لي واش كيعيش في المناطق الساحليه؟ هنا هاد المنطقة عندنا حنايا كتوصل درجه الحرارة في بعض الفترات، خصوصا في شهر 7 كتوصل حتى ل 40، 41، 42، 43، ولكن ما كتكونش مستمرة، غالبا كتكون 3 ايام او 4 ايام في السنة. ونتمناو من الله يلطف بنا جميعا. الحرارة في هاد السنوات الأخيرة كتكون شديدة هنا عندنا في هاد المنطقة، كتكون الشتاء في أكتوبر، شهر 10، شهر 11، شهر 12. كاين بعض الأعوام هاد السنوات اللي دازت كان الجفاف، إلا هاد العام تبارك الله ضربات الشتاء عندنا 3 شهور. ولكن السنوات اللي فاتت كانت الشتاء كتكون قليلة، الأمطار كتكون قليلة، كتكون الحرارة كتبدا من شهر 3 وغادا. يعني الشجرة واخا ما كتاخدش ديك البرودة اللي خاصها في السنة كتنتج تبارك الله، والحمد لله على كل حال. وتحياتي لكم والسلام عليكم ورحمة الله.